البطاطس المقرمشة دي لازم تجربوها، رهيبة فظيعة جميلة جدا، مقرمشة جدا من بره وطرية من جوه. هتحسوا بفرق كبير في الطعم عن البطاطس العادية. تعالوا اقول لكم دلوقتي خطوة خطوة هنعمل البطاطس دي ازاي، بس نركز قوي في كل الخطوات علشان تنجح معانا. شايفين هي بتبقى مفرغة من جوه كده وطرية، وطعمها حلو جدا من بره ومقرمشه. اول حاجه هنجيب بطاطس ونغسلها كويس ونقشرها ونقطعها مكعبات، ونغلي ميه على النار ونحط البطاطس تتسلق سوا كامل. شايفين؟ هي كده تمام. هنطلع البطاطس ونصفيها كويس وهنطلعها في مصفى، وبعد كده هنحطها في طبق وهنهرسها كويس جدا. هنهرسها بشوكة، هنهرسها بالهراسة بتاعة البطاطس، هنهرسها بكوباية، هنهرسها في الكبة. اي طريقة، المهم اللي احنا نهرسها كويس جدا زي ما انتوا شايفين ناعمه قوي. المهم ما نسيبش البطاطس تبرد وهي سخنه لسه، اول ما تطلع من على النار نهرس فيها على طول، ده احسن وقت نهرسها فيها. نسيت اقول لكم اللي احنا لازم نحط معلقه ملح في الميه المغليه اللي احنا بنسلق فيها البطاطس، برضو علشان تدينا الطعم المملح. ونخلي بالنا كويس قوي واحنا بنحط الملح ما نزودش عشان احنا حاطين اصلا في الميه. هنحط بقى الأطعمة اللي احنا عايزينها، ممكن نحط أطعمة زي طعم الجبنة، بهارات البطاطس، شطة، أي طعم احنا حابينه هنحطه دلوقتي ننكه بيها البطاطس. أنا حطيت بهارات بطاطس وملح وفلفل أسود وتوم بودرة وبصل بودرة ونص كوباية نشا. النشا ضروري جدا في الوصفة دي، يعني هنحط على كيلو البطاطس أو كيلو إلا ربع البطاطس نص كوباية نشا. وهنعجن كويس جدا وندوق برضو التتبيلة، لو عايزين شوية ملح او عايزين شوية بهارات زيادة هنزود واحدة واحدة. وبرضو النشا هنتعامل معاه بنفس الطريقة، هنزود ربع كوباية نشا الاول ونعجن، لقيناها محتاجة تاني هنحط تاني نشا، يعني مش هنحط نص كوباية على طول. هنعجن البطاطس بالنشا كويس، لقينا العجينة كويسة تمام، يعني مش شرط بنص كوباية. هنقلب كويس قوي وبعد كده هنعجن بايدينا كويس جدا لغايه ما ناخد عجينه متماسكه في ايدينا نعرف نفردها. تعالوا دلوقتي نفرد العجين. طريقه الفرد هيبقى طبق او صينيه او اي حاجه مستطيله كبيره شويه مفروده، وبعد كده هنحط كيس بلاستيك، هنفتحه كيس تلاجة وهنفتحه وهنحط العجينه بتاعتنا، وهنجيب كيس تاني تلاجة وهنفتحه وهنحطه برضو فوق العجينه، وهنجيب الفراده بتاعتنا وهنفرد كويس جدا لغايه ما ناخد سمك نص سنتي. الاطراف بتاعتنا هتطلع مش متساويه، شايفين الحركه دي؟ هنعمل كده وهنرجع تاني نحط الكيس وهنفرد تاني الاطراف اللي هي تخنت معانا. احنا لما عملنا الحركه دي الاطراف تخنت، فاحنا هنفرد تاني لغايه ما ناخد مستطيل متساوي او شبه متساوي. يعني متساوي صعب اللي احنا نعملها، او نعملها بالسكينه، نقطع بالسكينه لغايه ما ناخد المستطيل اللي سمكه نص سنتي ومتساوي. هنحط العجينه دي زي ما هي كده في الفريزر بالكياس بتاعتها بكل حاجه. خدنا العجينة سمكها نص سنتي مثلا، او ممكن نتخن شوية كمان حسب ما احنا حابين، بس ما نرفعش. شايفين هي كده طلعت من الفريزر، قعدت لها حوالي ساعة، يعني ممكن نزود اكتر سنة، يعني ممكن ساعة ونص علشان تبقى متماسكة ما تتهريش كده معايا. هنقطع زي ما احنا شايفين صوابع عريضة، وبعد كده هنروح حاطينها تاني ممكن في الفريزر 10 دقايق، وبعد كده هنكون مسخنين الزيت كويس جدا. هنطلع البطاطس بحرص وننزلها في الزيت ونخلي بالنا لا تتكسر معانا. هي لسه برضو لينه، احنا لو حطيناها في الفريزر ساعه كمان هتمسك نفسها، هي كده متماسكه يعني شبه متماسكه. هنسيبها على النار لحد ما تاخد اللون الذهبي الجميل اللي احنا عايزينه، كل ما نسيبها تغمق شويه هتبقى مقرمشه وناشفه اكتر. يعني ما نطلعهاش لونها فاتح، نطلعها باللون ده، هي بيبقى لونها كده، هي كده مش محروقه، لازم نطلعها لونها اغمق شويه من الذهبي. هتطلع تحفه معانا، مقرمشه جدا من بره، طريه وجميله ومنكهه بقى بالنكهات اللي احنا حابينها. واول ما نطلعها نرش عليها بهارات البطاطس ونقدمها مع كاتشب، او مايونيز او مستردة، اي صوص احنا حابينه، ممكن ميكس من الصوصات دي كلها. قدمت لكم طريقه بطاطس جديده النهارده هتعجبكم جدا ان شاء الله لو جربتوها، ولو عجبتكم ما تنسوش اللايك والشير عشان ناس كتير تشوف الوصفه. واللي هيجرب الوصفه ما ينساش يقول لي رايه ايه في الكومنتات، هتعجبكم جدا انا واثقه جدا باذن الله. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي. انا خلصت الفيديو بس حابه اقول لكم حاجه سريعه جت في بالي دلوقتي. انا دلوقتي اول مره اعمل بطاطس دي، البطاطس حطيت النشا مره واحده ونشفت معايا، فرحت مزوده ميه، وده غلط جدا، خلى البطاطس تفرقع على النار. هو المفروض لو البطاطس نشفت وتقلت معانا نزود بطاطسايه مسلوقه جدا ونحطها ونعجنها معاهم، ما نزودش ميه خالص. وبألف هنا مقدما.